محشيه لحم. شنو اليوم؟ السوب الاحمر جاهز. شنو اليوم؟ نوروز. ابو جاهز بالماء. نورونا. شنو عمي. اليوم؟ كبه اليوم من ريوق اليوم، كبه لوز مال اهلنا محشيه بلحم، لا تفوتكم. باع السوب مالتها احمر يموت. ابو مدرك والله يتعب ابو مدرك. هو يا هالعالم على ابو مدري. ها. يا هالقايل لا اشتغل عم عوف المس وخر ساعات. ما ياكل الا من ايدك. عم. ابد ما اكل اذا مو. يما ودي عليك انا لا تشتغل، عوف المس ويجيك الاكل جاهز. تشتغلين انت حجية للحسين يعني. لا شافك الحسين. يما هي كلها على مود كبه ياكل من اول الناس. يما هسه اخروني. اول بارحه ثاني ليش ما خليتينا ولا حمسه؟ اليوم. حمسه عدست نبي. اصبح يا ابو مدرك ابو عبد الله اصبح. ليش تشتغل؟ يا ابا امس علسونا اليوم ما لنا. بخير وبركه، هذا نعمه من الله فضيل. ترسلكم بس عوف. يلا يلا يلا. اليوم؟ شنو اليوم؟ كبه باللحم. شلون شلون؟ شنو اليوم؟ نورونا بالموكب كبه بلحم عيني. طبعا اليوم الريوق كبه، وهاي الكبايه والله تعال والله هاي الكبايه كبايه هاي من هاي الريحة مالت البصل تموت تموت. تحضيرات الريوق اليوم كبه، اليوم هاي الكبه، اليوم الكبه من ايد ابو مدرك. ابو مدرك هذا معجون، هذا بصل ومعجون. يتكرمل البصل. ها، شنو هو البصل؟ ايش بيه؟ يتكرمل. يتفرقع. لا. عن لغة الطباخين يعني. اه. احنا نسميه يتكرمل. يتكرمل. هسه راح ندبه. اه، عافية ابو مدرك عافية. يابا خلينا نستثار حجي. يما عوفي شنو السالفة؟ وخر كرار كرار عوفه كرار. هاي الخادمة الصغيرة هاي. هلا برتاج، هلا هلا والله. يوم الكبه الزينة ابو مدرك الطباخ. هسه انت ابو مدرك خاله يا العاتب عليك. كان مو قصصت البصل بعد اكمل فصل. يما. انت قصصت البصل قالت لك تعال. راسك تقول كبايه راسك ما تقول لي وخر منها وخر. شنو شو كل شيء ما خلي. جيب الزيت خلي نفرقع هاي الفرقاع. شو تفرقع؟ الفرقاع اكس والله ايش بيك؟ يابا يما يما جيبي له زيت خليه يفرقع، جيبي خليه هو يشتغل، هو طباخ هو. يما هو اختصاص طبخ. وخ زيت والبصل ونحط الكبه وماي هي هاي. كبه ما هي ها ابو امير خويا تحتاج. تحتاج تقول باقر تقدر تاخذ الشباب تروحون للديوان. سكرير مطبخ والله ما حد. يا اخي انت العاتب عليك. هسه جيب الزيت. اجيب لك خويا، مشينا احنا مشينا جاد واحد شامس. ومحمد بس سجاد محمد جا وكريه. أمس يا باقر. وكريه. هوسه هوسه يشتغل خبصه خبصه ولا نفع. خلوا كلمة يطلعون من هنا وانا اشتغل يلا. 200 كبايه. تعال ما اريد الكبه، ما اريد شيء منك، تعال يلا انت وصاحبك، يلا صادق احنا نساعدك. قل لهم لا تردون. اي. لك العباس شو ما يشوف. زيون حبيبي زيون زيون اخذ صاحبك واطلع برا. والله. ثواب انت يا لما. حجية تردينهم؟ لا يخبصون. بس هو ترى اختصاص بالكبه قوي. جيب الماس جيب السكينة. بس ما تطلع ليه؟ عندي بالمجمده بعد تقريبا 200 حبايه كبه طلعهم صفطهم بس. صادق صادق ابو امير يا اللي يطبخ بس قل لنا. يا هو. اذا كرر ما اريد والله. لا حجي والله ما اخليه. هذا بس يذوق. هو يحتاج حمودي وسجاد بس. هذا هو؟ تفضلوا تفضلوا تعال كرر. انت ما اردون. هسه بدا تجهيز الكبه. خلي ماي لو لا؟ اي خلي. خلي. هاي ذبها الدبة كلها. كلها؟ افتح الهاي كان الصبح هاي بلوه. يا اخوي. بلوه. صادق هذا راضي علي ابو مدرك. طلعوا برا. يعني لا ما ناكل 200 كبايه. يلا يلا. ما تاكل بخاشوقه؟ ليش تاكل بيها؟ ليش ما تعطينا خاشوقه؟ هي حلوة. ها باوعي له. انت انطيتيها تحبيهن؟ بس اتشكل البيض قبعت شوي. شلون؟ بس اتشكل البيض قبعت شوي، تاكل بيدها. كانت كبيرة. بعدين زحرت. إيه. والصغيرة تاكل بيتها، ما تعرف تاكل بخاشوقه. تعرف بس هي ما تريد. تاكل هبل هيك. ها؟ تاكل هبل هيك، بس شرب وباهي. شلون تاكل؟ باوع هنا وقول شلون تاكل. بس باهي على تتشلب. انت ليش تخافين منها؟ روحي يمها. روح يلا، روحي يمها. لا. روحي واكليها، روحي روحي واكليها. كضيها يلا، على كيف كضيها. ها يلا شوي. عمو ضاعتني. اي على كيف. عمو ضاعتك. انت كضيها. تخافين؟ هي ما تخوف، حلوة بزونه. شوفي بزونه حلوة ما تخوف. وهسه كملت الكبه وراح ادزها للموكب. الف عافيه. شلون كبه حارة هسه وياها خبزه وخضره وراس بصل. بالعافية بالعافية. اذا وصلنا ما عندك عليه. خادم انا، قواك الله ماجور يا بعد عمري. اطيب شيء هذا الباقي والله العظيم. خلص خلص الصندوق لو وديتي سعديه؟ احكي لنا صدق. صندوق اول يوم يخلص شنو لا السالفة؟ يما خير، هسه ركبوا الجدر. مو انت ما تعرف النقليه يستوون لهلها. يما هسه شوي ركبوا الجدر وراويكم. جالسة بالوحدة الساعة. يما بالوحدة ونص ابصلي. غير ما. وانا اكملها. يما احكي لنا الصدق. هسه الصندوق مال الموكب شايف لها الارسالات؟ اي ارسالات لاهلي كان ادري. يلا صادق تعال نركب الكبه. عمي يلا تعالوا، حسسيني اليوم شوف تصفر كل شيء ماكو، تصفر اليوم. صادق. شوف شوف شوف. صادق. شنو؟ وين امك؟ شو تريد؟ شنو اليوم معزل الموكب شنو؟ شنو؟ وين امك؟ هاي السنة والله العلي العظيم ماكو ايش كلمات، وباسم ما يحتاج نوصفه بعد. تعال ترمي البصل، مو بس تحكي. الله بس جاب البصلات سهلة. اثرم البصل. اعطيني نص البصل ترمى. يلا طينا الصواني، تعال تعال خلينا ناخذ. تعال وين هو البصل؟ كوبايات. عوف انت، عوف مالكم شغل. تعال طلع البصل ابو مدرك. يلا ابو مدرك. طلع البصل. بس لا يطلع عن ثلاث كوبايات. لا لا يا ابو مدرك، تعب روحك اخوي، تعب روحك. تعب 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 روحك، تعب. كله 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 هذا البصل. إيه، يلا ابو مدرك طلع البصل، طلع البصل، طلع. هواي نثرم بصل لو شوية. هذا كله ثرموليه ناعم. ناعم؟ يلا يلا ابو مدرك اخوي. يلا بس هسه تعرف التصوير. يما خدمة للحسين، شنو بعد ابو مدرك؟ يابا كابا خلصت البصل اخوي، تورطت حيل. المن تقول يلا ثرم بصل. اي الا البصل. قصدتنا الا البصل. يلا ثرم بصل ابو مدرك، تقول امك اذا مو ابو مدرك يثرمه كبايه ما يحصل. تقولوا بصل معدل مرتب. ايش بيه؟ بخليك الاحظها ويا البصل. واحد يقشر محمد، انت لازم تقشر. هو انت لازم تثرم. عوف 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 بس عوف. ها طايحة بروسنا البصل، هاي دوم احنا البصل طايحة بروسنا. والله حلوة. شنو هو؟ الخميسه. ايش بيها؟ بس قالوا لي تعال جيب خبزه وتعال ضوضي. البارحة بس الضوء. اخر قصار جبت خبزتين. اليوم بصل كرير وثرم ناعم، ما تريده هيك. تقول ناعم كل شريط. علي جاي بس يزغ البصل ويعوفه. بصل ناعم تريد. يوم يوم خدمة سيدي ومولاي ابا عبد الله الحسين، الله شاهد. كرير ليش ما نسوي لنا موكب؟ طريق المشاية. من 2014 تقول خمس. يابا شربتها عليها شلون ما شربها. اي بصل ناعم. اللهم صل على محمد وال محمد. والله هاي الايام ننتظرها. ترى ماكو مكان، يا يعطينا مكان. عباسك ومكان. يقصص له واحدة ويذب خمسة بالله. يا كرار الوساخه، لا الوساخه. لا توسخ. اي ما له علاقة. هذا البصل وثرم ناعم كلش، على كيفه. على كيفك. اي على كيفك، لا توسخ. عليك دهن اشوف. شوية شوية. الابطال الشغل مستمر. ابو مدرك شوف جبت الولد كلهم، جبت استاذ حسين وسجاد وحتى عج. شو سوى؟ شوف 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 شنو هاي يا اخي؟ عذره ما اشوف ما اشوف ما. انت شنو قاعد قوم جينا خليته يقعد يشتغل وياك بعد. الامام الحسين. الله يوفقك استاذ حسين يا طيب. الله ان شاء الله يحفظك. ايش بيك؟ ايش بيك؟ يا اخي ايش بيك كرار؟ اشتغل يما. لك مغمض هذا. اي ناعم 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 كلش، على كيفك. لا لا تشوف شوف شوف ايش بين عيونك؟ والله والله بس بابا ما تريد لك حجه، تعال تعال. وشرب. الله يوفقكم شباب. حجية. إي وين هالحجيه؟ يا رادتها الحجية. يما هاي الرتيه، يما شوف سويت بالولد. خلي اخوي خلي هنا جاي يجهزون بالجزء. تعال اخوي اشرب لك، اشرب لك مية، اشرب لك يا مية، ماي هاي كل شنو هاي؟ اشرب لك مية. لك نقع بحوض ماي. خير وبركة الماي. هذا البصل يطلق غاز، مو غاز، مركب كيميائي. صدق؟ اللي هو اس اوثرنال اي او.